وبسم الله ما شاء الله. اعطيني gloves والله. جهزت المقلوبة، بسم الله. ما شاء الله. وين ما استخدمناهاش الطنجرة. وين طنجرة؟ طنجرة شو صار فيها؟ رجعتيها؟ رجعت بس ما أخذت. بسم الله. اقلب؟ يلا. بسم الله. اوه شكلها اليوم قالب. استنى. كيف؟ ناخذ لها صورة هيك لا تقلب. يا فول القاع هذا بيكون طعمه رهيب. انا جاي عشان القاع. بسم الله. شوفوا لي، شوفوا لي الجوانب. أوبا. يا ما شاء الله ما شاء الله. الله. ما شاء الله. جنن اليوم. بيكا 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 بيكا. حبات الرز اليوم تفننت فيها يا بنات، مخمخت عليها. والله. هاي هذا لسلطان، بطاطا وبروكلي. يلا يا ماما تعال، هاي صحنة، هذا إلك. تعال اقعد هون جنبي. طعم كيف؟ حكاية. كتير كتير. اسمع هاتي في شوية من هدول، شايفيتهن؟ هدول إلك، بدك انت سفينة؟ لا مش إلي، نزليهم للي بده. حطهم هون في مش السفينة. محروقات ترى. ما شاء الله هي شايفة؟ بسم الله. تسلموا ايديك على السلطة. زاكية. بجنن. حطيت فيها شو اسمه؟ ايش؟ بصل. شايفها بجنن السلطة. هذا الصحن لفالي. سخن سخن سخن، بسم الله. هذا لليزا. ما شاء الله. صرنا نطبخ كميات. صرنا نطبخ لفالي وليزا. ما في لبن عندنا؟ هاي في علبة، هي جاي تاع التوصيل بالصيف. هون العلبة. فاضي. لمين هذا الصحن؟ هذا لليزا وهذا لفالي، حط لهم هناك وبعدين بيجوا بياكلوا. حط لك سلطة. من جد يا بنات اليوم مقلوبة تفتح النفس. هاي حطيت لك شطة. استنى شوي، استنى بدي احط لك عليها دجاجة. خذ. مقطع. يلا يلا يا بابا. بده شطة. بسم الله. حتى هدك تعلم لي اياه يصير ياكل شطة. هيك شايفة هي بتقاتل معي، بدي شطة بدي شطة. كيف بالله يا صدام؟ والله اليوم انها مميزة بصراحة، يسلموا ايديك والله. صحة وعافية. شيء ممتاز جدا والله، زاكي. حتى الدجاج، طعم الدجاج والبهاراتها ظاهرة كثير. لما يكون دجاج طازة. قلت لك، قلت لك. الخضرة fresh جد بيطلع طعمها زاكي. طبعا مسحنا الحيطان كاملة، شايفين كيف رجعت تلمع. ليش بتعيطي؟ هاي قعد انا. ما بصير تضل تعيطي. هيك بدي انام وبدي اعيط كل يوم نفس الاشي، بدي انام وبعيط. بدك تنامي وبدك تعيطي؟ اه كل يوم. بصير يقولوا عنك نكدة. So what? I don't care. نظفنا الشبابيك والحيطان والخشب كامل والقزاز والكنب والحيطان، نظفنا السجاد، وهيك غرفة الضيوف. طبعا يمكن تقولوا انه تأخرنا، بس احنا تنظيف عميق وكمان تعليم، عشان ايش؟ انها تكون عارفة كيف بحب الشغل. هي للأمانة اصلا شاطرة، يعني بتشتغلي كويس.